ماشي ماشي، رجعوا بعد جو، رجعوا بعد جو. اتكلوا على الله. رضوان رضوان رضوان. يلا جيب اتجاه جيب اتجاه. معك معك. مرحبا. جيت لهون على السوق عم بأسف العالم. سوق هون شعبي كله، سوق مازوت يعني شعبي. ضرب اول شيء صاروخ فراغي وضرب عنقودي ثاني ضربه، ضرب ضربتين عنقودي، وصرنا نأسف العالم، وفي عالم محروقة وفي عالم جرحى، ورجع ضرب مرة ثانية. في شهداء كثير، في شيء 10 شهداء، 15 شهيد، ولسه ما مبين. واجى الاسعاف المدني كمان صار يطفي السوق. قيس حالك بدك تراجع؟ والله بعتقد هاي معكم سيارة؟ كويس. طبعا في كثير اشلاء، ما قدرنا نحصل عدد الوفيات بسبب الاشلاء والحروق اللي ما معروف قديش، يعني تجمع حروق كثير واشلاء كثيرة وسيارات كثير محروقة، ما احصينا العدد الوفيات لحد الان. في عندنا اصابات خطيرة بس يعني عدد الوفيات ما احصيناها لحد الان. حسبي الله ونعم الوكيل. والله بعتقد هاي يعني قصة خفيفة صوتية. اعطينا مقص خالد. ايدك ايدك. اعطينا مقص.